صاحت ودعتك الله يا عيوني، يردون عنك ياخذوني. هذا التراث هذا العجيب هذا. اخويا وزجر وخول اللي باروني، نخيت اخوتي ولا جاوبوني. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على عليك يا مولاي يا رسول الله، وعلى آلك المظلومين المجزرين كالأضاحي على رمضاء كربلاء. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله. غريب يا مسلوب العمامة والرداء، يا من بقى ثلاثة في العرايا تصهره حرارة الشمس بنيرانها، وتسفي على ريح الصبايا. يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز فوزا عظيما. لم أنس زينب إذ نادت مودعة يوم أخرجوها من كربلاء ومروا بها على جسد الحسين. يا حسين لم أنس زينب إذ نادت مودعة ففجرت ببكاها محجر الحجر. إذا محجر الحجر تألم لزينب، قلبك ما يتألم؟ لا والله حاشاك. شقيقي وداعا واللقاء غدا. وين هذا اللقاء؟ اكو بعد لقاء يا زينب؟ بجنة الخلد عند السادة الغرر، يعني لقاء بالدنيا بعد ما موجود. عشنا يا جميعا فأمسى شملنا بددا وفرق بيننا يا رغما يدل قدري أخي 56 عاما عمر صحبتنا، أخي 56 عاما عمر خوتنا، فكيف تعرض عني آخر العمر؟ ما أريد أكمل القصيدة، بطول عليك. قال يا خويا لا تابوت عند ولا قبر محفور، لا ماي وسدر يا عزيل لا كافور. الله أكبر يا معون، شلون واحد يقرأ عليك وحق هو الحسين ما يدري. قالت خويا لا تابوت عندي ولا قبر محفور، لا ماي وسدر يا عزيل لا كافور. خويا نايم نايم عالرمل والرمل حار يفور. قالت يا ابن ام يا ابن، قالت ينوق على المصارع ظل عبين ظل عبين عسى يبرد جثثهم، ويا ظل عبين ظل عبين ظل عبين. قالت بالخيمة بالخيمة يا وسمعنا ظل عبود، اي والله ظل عبون ظل عبون تهشم من حوافر خيل مي. الأخوة طلبوا من عندي وأنا خادمكم هالبيت هذا، ذولا خدمة الحسين الماضين مثال عبد الزهر الكعبي سيد جاسم، يقولوا مروا بزينب على يا مصرع الحسين، يقول نظرت زينب من ناقتها رأت الحسين من دون الأجساد ملقا على وجهه مقطوع رأس، أرادت أن تلقي بنفسها من على ظهر ناقتها. الإمام زين العابدين قال عم زينب لا تلقي، وأنا عليل ومقيد فمن الذي يركبك؟ عم ودعي أخاك من على ظهر الناقة. هل صاح الزينب؟ صياحت ودعتك الله يا عيوني، يردون عنك ياخذوني. هذا التراث، التراث هذا العجيب هذا. اخويا وزجر وخول اليباروني، نخيت اخوتي ولا جاوبوني. تقول ام يهلي الحمية ما تجوني، من ايد الاعاد تخلصوني. يقول والنوب زينب انهضمت وين التفتت؟ الى قمر العشيرة نادت يا عباس من انت اللي جبتني وبيدك يا خويا ركبتني. بالله قل لي سيدي شلون ركبها العباس؟ قالت اخذني من ايدي عباس وركبني، اسحقت متنه وعلى الناقة وضعني طلع وش محلاته ضعني، ما حد شافني وحسبني. قال تجيت الكربلة ودهر فجعني، يا متني يا تقعد يا خويا وشوف مدني، خويا متني يا محصياط زدر الوربتني. أحسن الله لكم العزاء وعظم الله أجوركم ولا هدأت فورتكم ودمعتكم وحرقتكم على الحسين.